طيب اي فما عندنا يعني ما عندنا مع الاحزاب ولا ضد الاحزاب؟ لا طبعا انا ضد الاحزاب. إيه لسبب يعني انا اول شيء لان هذا المنصب اللي هو قصدك هو الاحزاب، طرح موضوع الاحزاب هو مقدمه لتداول السلطه. الناس اليوم اللي قاعد تطرح الاحزاب تبي موضوع تداول السلطه، تبي رئاسه الوزراء ان تكون شعبيه. انا ضد هذا الموضوع. ليش؟ لعده اسباب. اول سبب ان رئاسه الوزراء هي او منصب تمهيدي للامير القادم، بالتالي احنا يعني مطالبين ان يكون امير الكويت في المستقبل ان يكون يعني يعرف في العمل السياسي. الامر الاخر الاسره الوحيده اللي الكل يتفق عليها التي تقف بنفس المسافه من جميع الفئات والطوائف والكتل هي اسره الصباح. احنا ما عندنا ضمانات ان اي شخص اخر يجي راح يقف بنفس المسافه. كذلك التيارات، انت لما تقول اشهار احزاب نتكلم عن الاحزاب هي انعكاس للتيارات موجوده الان. التيارات ما شجعت الشارع الكويتي على موضوع او على قبوله لشهر الاحزاب. نتكلم ليش هم قاعد يطرحون الان الاحزاب تداول السلطه مثلا، بينما النائب الفاضل خالد سلطان بن عيسى هو امين التجمع الشعبي من 81 الى 2006. عبد الله النباري انا جايك بالحديث. عبد الله النباري يمكن قاعد 20 سنه هو امين العام من 1900. كذلك الحركه الدستوريه ما ادري منو بالضبط كان. لا والله عندهم تداول. لا انا اتكلم عن الفتره السابقه. فانت ما شجعتوني اني انا اقبل. انتم ما تؤمنون بتداول السلطه. امر اخر في قضيه ان بعض التيارات هذه اللي انا انظر لها هي تيارات هي احزاب، يعني اختلاف المسمى فقط. يعني بعض قياديين هذه الاحزاب، وانا عندي 3 امثله لاكبر 3 تيارات في الكويت. يعني وزيره التربيه موذ الحمود، وهي يعني من المنبر الديمقراطي ومن دخلت الحكومه بعد ان يعني خلينا نقول بعد انفصالها عن العمل الوطني، وقالت انا عرضت علي الوزاره، العمل الوطني رفض دخول الحكومه، فبالتالي قالت انا داخل الوزاره بصفه شخصيه. وهي موذ الحمود يعني من اقدم العاملين مع اقدم القيادات، مو الكوادر، القيادات. جاسم العون كان عضو في تقريبا 81. نعم هو قديم مع كذلك نفس الطريقه. محمد بصيري كذلك. يعني هذول قيادات، انا ما اتكلم عن ناس شباب توهم، انا اتكلم عن قيادات ولا يؤمنون بالعمل شو اسمه، ما يؤمنون بالعمل الحزبي، العمل الجماعي. انتم عرضوا عليك وزاره، طلعت من الحزب وقبلت الوزاره. في هذا يعني المقام انا ودي يعني اذكر شخص ما عمري التقيت معاه ولا ديوانيه ولا مكان، بس انه يستحق لما تكلمنا عن الموضوع هذا ان نشيد بهذا الرجل اللي هو شريد المعوشرجي. انا والله ما اعرف هذا الشخص ابدا، ولكن رجل احترم العمل السياسي وكان يمثل تيار التجمع السلفي. صار في خلاف في قضيه بحكم انه ممثلهم في الحكومه، قدم استقالته وقال السلام عليكم.